عادة خلال النوم. العضلات التي تتحكم في اللسان والجزء السفلي من البلعوم تجعل مجرى الهواء مفتوحا. إذا ارتخت هذه العضلات مجرى الهواء يضيق ويحدث الانسداد الجزئي. بما أن الهواء يسير في مساحة صغيرة جدا، هذا يتسبب في اهتزاز الأنسجة الرقيقة، مسببا صعوبات في التنفس ومنتجا صوت الشخير. لو أن هذه العضلات ارتخت كثيرا جدا، مجرى الهواء يمكن أن ينسد تماما، مانعا التنفس، على الرغم من أن محاولة التنفس تتواصل بعد فترة من الزمن، والتي يمكن أن تكون 10 ثواني أو أكثر. الدماغ يدرك أنه لا يتلقى ما يكفي من الأكسجين، وينبه الجسم على أن يستيقظ ويبدأ التنفس مرة أخرى. هذه الحركة يمكن أن تتكرر مئات المرات خلال الليل، متسببا في إزعاج هائل خلال النوم. هذه الانسدادات أيضا تزيد معدل ضربات القلب وترفع ضغط الدم، وفي النهاية يتعطل نظام الاستجابة الفوري لدى الجسم، ويظهر ذلك على شكل صعوبات كبيرة خلال النوم. خناق النوم المركزي هو الأقل شيوعا ويحدث عندما يتوقف التنفس، لكن مجرى الهواء يكون مفتوحا. هذا يحدث نتيجة فشل الجسم في التنفس بشكل طبيعي، تقريبا كما لو أن إشارة كهربائية تمنع الدماغ من جعل الجهاز التنفسي يعمل بشكل طبيعي. خناق النوم المعقد هو خليط لكل من الخناق الانسدادي والخناق المركزي، وحدة سباب للتنفس تقوم بنقل الهواء المضغوط والنقي عبر قناع أنفي صغير. ضغط الهواء هذا يعمل كما لو أنه شريحة هوائية، بحيث يجعل مجرى الهواء العلوي مفتوحا ويمنع الخناق.